إلى سماحة الشيخ حكمة الهجري، الشيخ الموقر، أطل الله عمره ودام ظله الشريف. إلى حضرة مشيخة العقل الموقرة في جبل العرب، للأخوة الموحدون الكرام، إلى الأخوة في الهيئة العامة للحراك السلمي في السويداء، إلى الشيخ المحترم الشريف المقاوم أبو حسن سليمان عبد الباقي، إلى كافة إخوتي الثوار الشرفاء وأخواتي خياتي الأحرار الحرائر في السويداء، إلى كل شريف في جبل العرب، توجه بكلماتي هذه. اسمحوا لي أحكي بلغة عامية ليس عجزا عن الفصحى، ولكن الكلام لحتى يوصل بشكل صريح وواضح. معروف للأغلبية من حضرتكم أنا. إخواتي، حضرة الشيخ المحترم سماحة الشيخ المحترم حكمة الهجري، ماني بوارد توصيف الأحداث من قيام الحراك منذ سنة تقريبا حتى الآن، ولا راح أطيل الفيديو. أعزيكم وأعزي مقامكم الشريف، وأعزي باقي الأحرار والشرفاء إخوتي، وأعزي كافة أحرار سوريا بوفاة البطل الحر الشريف أبو غيث مرهج الجرمان. للحقيقة أنا أفقت اليوم صباحا على هذا الخبر الفاجع. مرهج الجرماني قدوة لكل الحر، أنا شخصيا متابعه من بداية الحراك وشايف صولاته وجولاته بوقت السلم وبوقت الجد. الله يرحمك يا مرهج، الله يرحمك يا أبو غيث. أقدم تعازي لأهلك ولأهل بيتك ولمشيخة العقل الكريمة وللثوار الأحرار ولفصيل لواء الجبل ولكافة الفصائل الحرة الشريفة في السويداء. إخواتي، عدونا وعدوكم جبان، عدونا وعدوكم جبان، عم يستخدم أدنى الأساليب وأحقرها للنيل من موقفكم الصامد الشريف. بس بدي أذكر تذكير وليس توصيف، وما بدي غوص كتير للسنة لورا. منذ بداية قدوم هذا المحافظ الجديد الآتي من خلفية أمنية إجرامية، تزايدت الحرائق حرق المحاصيل، وتزايدت عصابات الخطف والسلب والتشليح والسرقة بإعازات أمنية وباتفاقات أمنية، والأمثال لديكم كثيرة ولن أطيل وقد ذكرتها سابقا. تزايدت الاعتداءات والانتهاكات لكرامة أهل جبل العرب. ما راح بذكر بأحداث حاجز النقطة العسكرية على دوار العنقود والمطبات اللي بعدين حطوها. بس اللي بدي أقوله باختصار، بكل اختصار اللي بدي أقوله، وأتمنى من كل حر وشريف في السويداء أن يشارك هذا المنشور عسى يصل إلى سماحة الشيخ حكمة الهجري. يا سماحة الشيخ، يا والدي، العقل زينة، وحضرتك شيخ من مشايخ العقل وعلى العين والراس كليات، والصبر من شيم المؤمنين مزبوط، لكن على المستوى العام اسمح لي حاكيك، أنا ابنك، واسمح لي حاكيك وحاكي الشيخ أبو حسن سليمان عبد الباقي وحاكي كل الأحرار وحاكي الهيئة العامة للحراك السلمي في السويداء. طيب تخيلوا اثنين عم يتقاتلوا بالشارع، في مشاجرة بالشارع فرضا بين اثنين، واحد رصين وحكيم والثاني أهوج ومغفل، ونازل ضرب كفوف بهذا الرصين وحكيم، وهذا الرصين والحكيم عم يتحلى بالصبر وعم يتحلى بالحكمة، ويقول ما بدي بهدل حالي وما بدي صغر قيمتي لمستواه، ولا بدي يعني بدي اطول بالي عليه، بيمل وبيروح. انا بالنهاية حكمتي بدها تنتهي على جنونه، وكل شوي بيضربوا كف. طيب بالاخير المشاهد المراقب لهذا المنظر من بعيد أليس من حقه أن يصف؟ ومحشومين أنتم كلياتكم، محشومين على العين والراس، محشومين، لا أقصد الإهانة ولا الإساءة ولكن أقصد التوضيح. طيب المراقب لهذا المنظر عن بلكونة إحدى البيوت ألن يصف الرجل الحكيم الذي لا يرد الصفحة بالجبن
بكل بساطة، رغم معرفته له بأنه رصين وحكيم وواعي وصابر، ولكن كثرة تلقي الصفعات دون أي رد قد تصل إلى توصيفها إلى مرتبة الجبن. حاشاك. حاول تكون متعقل وغير منفعل أبدا حتى يوصل خطابي وينفهم مقصدي. خوفي إذا مرق اغتيال الجرماني أبو غيث الله يرحمه بدون أي رد واضح وصريح على هالحكومة الأمنية المتمثلة بالمحافظ المجرم وتعليماته الأمنية لعناصره اللي نفذوا هذا الاغتيال، قد يؤدي إلى أن يكون باقي قادة الحراك وباقي الشرفاء مطمع لهم ويتم تصفيتهم واحدا تلو الآخر. مثال، اليوم أبو غيث مرهج الجرماني، ما هو الضامن بس برأيكم ألا يكون التالي بعيد الشر روحي فداه الشيخ أبو حسن سليمان عبد الباقي؟ ماذا يضمن لنا ولأهل جبل العرب ألا نستفيق بعد شهر من الزمن، بعد شهر، على نبأ اغتيال الشيخ أبو حسن برصاصة غادرة أثناء وقوفه على المنصة، رصاصة قناص مجهول الهوية ومجهول المصدر. وهكذا تصفى قادة الحراك واحدا تلو الآخر دون أي رد رادع وواضح. حسنا، بالنسبة ولن أتكلم عن قادة الحراك وعن الهيئة السياسية والنظام أجبن من أن يتناول مقام مشيخة العقل بأي سوء لا سمح الله، حفظكم الله ورعاكم. ولكن أنا أقصد التوضيح. هؤلاء الشرفاء المواطنين الثائرين الأحرار في ساحة الكرامة، خياتي الحرائر، لما بدهم يشوفوا انه قادة الحراك، ابطال الحراك، رموز الحراك يتم تصفيتهم واغتيالهم بدم بارد ودون الكشف عن الجاني ودون معاقبته ودون الرد عليه على أضعف الأحوال، أليس من حقهم أن ينكفئوا إلى بيوتهم ويكفوا عن النزول إلى الساحات؟ يعني أنا واحد من الناس، لو أنا ولا أقصد إضعاف الشعور الثوري أبدا، ولا أقصد، وإنما أقصد تحريض الشعور الثوري، ولكن من الجائز لأي أحد في حوار داخلي في منزله أن يقول لوالده الذي ينزل إلى ساحة الكرامة يوميا أو بشكل أسبوعي، يقول له يا والدي لا تنزل إلى الساحة، ألم ترى كيف أصابوا ذاك الشيخ، ذاك المسن من بيت زهر الدين برصاصهم الغادر ولم يتحرك أحد؟ ألم ترى كيف اغتالوا البطل مرهج الجرماني ولم يقم أحد بالرد عليهم؟ ألم تسمع كيف قاموا بقتل الباروكي، الرجل من عائلة الباروكي رحمه الله، الباروكي الفقير، ولم يقم أحد بالرد عليهم؟ لا تنزل يا أبي إلى الساحات، لا تنزلي يا أمه إلى الساحات، لا تنزلي يا أختي إلى الساحات. إن كان الأبطال يتم تصفيتهم ولا يقوم أحد بالرد على المعتدي الجبان، فلما نكون أكباش فداء من أجل لا شيء؟ لا أقصد أبدا إضعاف الشعور الثوري أبدا، إنما أقصد أن لا نكون مثل تلك الضفدع الذي وضعوه في قدر وأضرموا النار تحته ولم يدرك أنه يتم سلقه، وعندما كانت المياه تزداد سخونة شيئا بعد شيء لم يكن يدرك ماذا يحدث له. يعني نحكي بالعامية، حطوا له الضفدع، حطوه حي، حطوه بقدر وحطوه على النار، فكر انه عم يتسبح، ما فكر انه في اذى بده يلحقه. صارت تسخن المي شوي شوي، قال لك انا بقدر بستحملها، ما زالت حرارة المياه ضمن قدرتي على الاستحمال، على الاحتمال. صار يفقد قواه شوي شوي مع ازدياد سخونة المي، كل ما تسخن المي اكثر كل ما يفقد قواه اكثر. وصل لمرحلة لما أدرك أنه المياه بلشت تغلي وأنه هو فعلا بده يفقد حياته وبده يموت، ما ضل عنده أي قوة ليخرج خارج القدر وتم سلقه حيا. بصراحة هذا ما يحدث للحراك، هذا ما يحدث لثورة أهل جبل العرب. هذا النظام يغتنم بكل دناءة فرصة تحلي الكرام والقادة والمشيخة العقل بالصبر والعقل والحكمة والرزانة وطولة البال بالعامية، ويقوم بإذكاء نار دناءته وافتعال المشاكل واحدة تلو الأخرى. قد أحرق المحاصيل الزراعية التي هي قوت الشعب بعد محاصرة السويداء، وقد قام بقطع المياه عن الآبار، وقام بازدياد الضغط على السكان بالكهرباء.
وقام بزرع الفتن والحواجز الأمنية وحواجز طيارة تفتش الناس، حتى اضطر بعض المشايخ العابرين لزجر هؤلاء العابثين وردهم إلى سكناتهم. وها هو يقوم باغتيال قادة الحراك ورموزها وأبطالها، أبطال الساحات. يا شيخ سليمان عبد الباقي، يا شيخ أبو حسن، أنت تعرف مقامك عندي وغلاوتك عندي، وأنت يعني أوجه الحديث لك كمثال فقط على الأبطال، كونك من القادة الأوائل مثلك مثل أبو غيث المرحوم مرهج الجرماني. قل لي بربك، ما هو الضامن لك أن لا يتم اغتيالك بعد شهر من الآن، بعد أن تبرد نار الحمية على روح المرحوم مرهج الجرماني؟ ما الذي يضمن لك أن تكون تتنقل من قرية إلى أخرى بسيارتك وتعترض طريقك سيارة بلا نمر وملثمون يطلقون النار عليك ويصفوك أنت ومن معك في السيارة؟ قل لي ما هو الضامن بربك إن لم يتم الرد بشكل واضح وصريح على هذا الاغتيال الدنيء القذر للبطل مرهج الجرماني. يا أحرار السويداء، يا أحرار السويداء، أطلب منكم، أرجوكم أطلب منكم أن تقوموا بالضغط على قادة الحراك وقادة الفصائل وعلى الهيئة العامة للحراك السلمي. لا أملك الجرأة ولا أجرئ نفسي ولا أسمح لنفسي بالتجرؤ على مقام مشيخة العقل. روحي فداها، وروح أولادي فدا شعرة واحدة من ذقن الشيخ حكمة الهجري، ولكن أطالبكم بالضغط على الهيئة العامة للحراك السلمي في السويداء للقيام بعمل ما واضح وصريح للرد بشكل واضح وصريح على هذا المحافظ الحقير الأمني المجرم وعلى نظام الأسد القاتل. أرجوكم لا تصمتوا، لا تجعلوا اغتيال مرهج الجرماني يمر مرور الكرام ونكتفي ببعض المنشورات والتعازي على الفيسبوك خطابات التعزية والوقفة دقائق صمت على روحه الثائرة. إن كانت روح مرهج الجرماني بكل ما قدم للحراك طيلة سنة كاملة هذا ما تساويه، فبئسا لنا من ثوار وسحقا لنا من ثوار. أنا لا أطالب بالرد من أجل روح مرهج الجرماني فقط، إنما أطالب بالرد من أجل أرواح كل الثوار والشرفاء. السويداء قدمت 3000 شهيد كرمال دخيل احتمى بأهل السويداء. ماذا ستقدمون لروح بطل من أبطالكم؟ أجيبوني. أرجو من كل حر وشريف في السويداء، أرجو من كل حرة وشريفة وطاهرة، وكلكم حرائر وشريفات وطاهرات في السويداء، مشاركة هذا المنشور فقط كي يصل الصوت. وإن كان أحد منكم سيقول لي أنت في الخارج وتتكلم وتحرض الناس، فليشهدوا أحرار السويداء على أنني 4 مرات حاولت القدوم إلى السويداء والتواجد معكم في ساحات الكرامة رغم كل ما أعرض روحي للخطر له، وجعلت نفسي فداء لكم ولم أستطع القدوم، والشهود من بينكم حاضرون. شكرا لكم.